بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فهذه المناظر في مدينة رنية في يوم 19/6/1434 هجرة، مع تحيات دحيم الحماد. فلله الحمد ولله المنة على هذه الأمطار وعلى نعم الذي لا تعد ولا تحصى. بسم الله ما شاء الله. اللهم اجعل فيما أنزلت الخير والبركة. مطرنا بفضل الله وبرحمته، مطرنا بفضل الله وبرحمته. اللهم اجعله صيبا نافعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال عز وجل: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.